أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما صدق الله العظيم. أعضاء لجنة التحكيم شيخنا عبد الرحيم، رأي اللجنة. لا إله إلا الله يا شيخ يونس. الكلمة للشيخ مشاري مشكورا. الشيخ يونس صوت متفرد، انتبه إلى دقائق يعني مثل الشيطان الأولى في الاستعاذة في أعلى مراتب التفخيم، الشيطان فخم أكثر. شكرا لك. الإجمال وأنه في بعض الدقائق في التجويد وكذا موكولة إلى جهته وجنسيته وصفته وعجمته أو عربيته، فإن شاء الله يتجاوز عن مثل هذا لأنه حاول وأبدى ما عنده استطاعة، فبارك الله فيه. شكرا أعضاء لجنة التحكيم، رأيكم كان في يونس، أتمنى لك كل التوفيق. أعضاء لجنة التحكيم الأفاضل ينضمون معنا على المسرح. الآن صار وقت الإعلان
عن أكبر جوائز المسابقة والبالغة 3 ملايين ريال سعودي لصاحب المركز الأول في تلاوة القرآن. تفضلوا بجانبي من بقي عبد العزيز الفقيه ويونس شاه مرادي، تفضلوا بجانبي. والفائز بالمركز الأول في الموسم الثاني والجائزة قدرها 3 ملايين ريال سعودي في عطر الكلام في فئة التلاوة، وهذه الجائزة حصلت على رقم جينيس كأكبر جائزة من نوعها للقرآن. الفائز بالمركز الأول في الموسم الثاني في عطر الكلام لفئة القرآن يفعلها يونس آخر، يونس شاه مرادي. ألف مبروك، 3 مليون ريال سعودي. إذن الفائز بلقب عطر الكلام يونس آخر، فعلها يونس غربي في المرة الأولى، يونس آخر يفعلها في الثانية. يونس شاه مرادي من إيران يفوز بالجائزة الأضخم من نوعها على الإطلاق، 3 مليون ريال سعودي. دون شك هنا وصلنا معكم مشاهدينا لختام رحلة روحانية مذهلة ورائعة خضتوها معنا، اسمها عطر الكلام. وبنفحه عطر الكلام